هذه السنة بدل السمن العربي. ايوه. هذا نافع، لا شحم ولا شيء ولا بيضر الجسم باذن. كيلو الكباب الجمل. هلا عندنا هدول طلبية، صور لي اياهم هون. ها شايف اللحمة؟ ماكيناتنا هون قدام الزبون، ما عندنا ماكينات قدامه، هو بيحط وبيفرم بايده، بيفرم، بيقطع وبيفرم. كمان الكيلو مشوي ب 120 ألف، إن كان خروف وإن كان جمال. احلى ابو عمر، احلى ابو كرمو، احلى فرقة ابو شهاب، احلى فرقة ابو شهاب موجود وبيض الله. جنوا جنوا البعشيه، جنوا جنوا البعشيه، جنوا جنوا البعشيه، طلبنا الحرية وينعن روحك يا حافظ. تحلى الشقفه بعينه بيقطعها بايده، هيك عم بيقول. اي شقفة بتحلى بعينه نحن حاضرين. المضمون. وين من بده. بقصابة حماة الاول على الوطن العربي، ما شاء الله ما جيت على قصاب الا اشطر من غيره. هذا العرض المشاوي اي كيلو ب50,000. جاي من كندا. اي نعم. هلا هوني ملحمة الامين. نعم. اكلت لحم جمل؟ اي طبعا. شو رايك فيها هيك بصراحة؟ والله 100% الحمد لله. يعني نحن جايين، كلامك ثقة. انا نحن جايين بالصدفة من هون، عم ندور على مطعم انا وابو هاني، فقلت له لحم الجمل وقف. حصك والله هذا الجمل امبارح ذبحه، انا عم صور له اعلان صراحة. ايه. فهلا نحن جايين ندوقه على حسابنا. ايه والله حتى تفاجأنا بالطعمة والله. مشوي جاهز اي كيلو ب50,000. هذا الفخذ مسحب. جاي من الامارات. من الامارات. إيه. ما في تلاقي اثنين، لا كل واحد من دولة. ايه والله. درنا اصقاع العالم مشان هالحرامي هذا للاسف. الحمد لله. والله شوف انا متابعك من زمان، ما بكتب ما بعمل، بس يعني لما بشوف تعليقاتك بسرح معها لانه بتلامس القلب والله، مو مجاملة جد يعني. عايش بقلوب الناس. انا دائما ايه جد، ايه والله. احساس خاص. ايه والله والنعم والله. بالمغترب، بشعر بالشمال، بشعر بالمقهورين بشكل عام. انت صوتنا، صوتنا. اي والله. الله عنا نكون ناخذ هالدور ان شاء الله. اي والله. هلا بدنا رايك هون الملحمة فاتحة جديد، وانا واقف حاليا ولو هو باب اعلان، بس هو بدل على الناس اللي عم يجتهدوا بيشتغلوا، بدهم يفتحوا باب رزق. فانا اليوم بقيم عمله كويس. هلا انا صدفة شفتها والله. ايه صدفة جد. ايه صح. انا دائما هيك بعمل صدق وبصراحة. شو رايك بالاكل؟ والله طيب، الله يوفقه جد والله طيب. وهون عندنا جوانح. شيش طاووق، ذبح المسلخ. نعم. هذا كمان عليه عرض مثل الجمل ب110,000 طري. هذا لحم سمين معلوف، لحم سمين. هاي الفتيلة هون. إيه؟ للشرحات. نعم. طرية هيلون. هي الشقفة هي عرض ب150,000 كاملة بدون دهن وبدون شيء، بس الفتيلة حصران وقابل للتمديد العرض. تمام. يا سلام. شوف على هاللحم ما شاء الله، هذا لحم بقلبه شبه العظم، لحم سمين. هذا الكيلو ب90,000 بعظمة. ان شاء الله الكل راح ياكل من عنا، الكل باذن الله. شو عاملين سندويش؟ سندويش كباب، وكله لوجه الله تعالى. ما لنا من نية على حدا، من نيتنا على حالنا. واللي واهلا وسهلا بكل شيء شرفنا. عشان الله يبارك لك. الله يبارك لنا جميعا ولجميع من حضار. هلا هون عندك سندويش على عدد هدول الشباب؟ ان شاء الله وقدن ادبال. للحمه بالصينيه لا بتكش ولا شيء، وب110 للجميع. العرض قابل للتمديد. كم يوم؟ مدته اسبوع. السلق. هذا للسلق، للفريكه، للمناسف، وعندنا كمان موزات للسلق للشاكريه كمان ب90,000 بعظمة، كله لحم سمين، لحم معلوف. معروف عن لحم الجمل انه قاسي. لحم الجمل مو قاسي، لحم الجمل كل الدكاترة بتنصح فيه لمرضى السكري. نعم. لان نسبه الدهن فيه، الكوليسترول تبعيته 6% بس. يلا تفضل. هون عندنا مطعم وقعده، يلي بيحب ياكل عندنا موجود عندنا على الطاولة، سلطات، حمص، بيواز، اي شيء. الكيلو على الطاولة مشوي مع حباشاته جاهز، اي ان كان جمل وان كان غنم ب 150,000. جاهز مع كل شيء. كامل، الكيلو كامل. هي الفرصة. هذا هو السلام. هلا هو لا هي لي ولا شو هذا؟ هذا سلم الجمل عبارة عن مي، بيخزن فيه مي قدره الله. ايوه. ساعة اللي بيعطش بيشرب من هون، بيغذي من سلمه. نعم. اكله وعطشه كله من سلمه بيغذي. لا تعذب، لا تعذب. المصلحة اللي احنا اخذينها ابا عن جد باذن الله، نحن مربين الجمال ونحن عندنا الجمال. رقبة الجمل حصرا للكبة. الرقبة للكبة. حصرا. رقبة الجمل للكبة. حصرا للكبة. منيح هون هلا فصلت له للستات البيوت، بس شو بعرفوا انه هي من الرقبة ولا هي من الرجل ولا؟ والله بده يكون هو الشطار اللي عم يشتري. اللي عم يشتري بده يكون صاحي. القصاب يكونوا بالحلال ينصحون. ايه. مثلكم شواكم. السلام يا عمي. الله يبارك فيكم. اللي قص لي اياها بديرها بالبيت مع البرغل بيطلع الامور تمام. تمام خلص. ما شاء الله. والله هي بتتاكل حاف. هي بس بدها شقفة سنم معاها مشان تزكيها أكثر. أول شيء مبروك الافتتاح. الله يبارك فيك. شو سميتوها؟ الآمين، يعني أنتم بيت الآمين؟ بيت الآمين. تراني عندنا القصابة ما شاء الله والمطاعم، هلا نحن بحماة بكل حي صار عندنا قصاب عنده جمل وخاص وعجل. هذا جمل قعود. هذا قعود. قديش كيلو اليوم؟ عاملين عرض بمناسبة الافتتاح، الكيلو ب 110,000. 110. العرض شغال إن شاء الله أسبوع. أسبوع. هذا اللحم قدامكم موجود. نعم. الزبون الشقفة اللي بتحلم بعينه جاهزين بيقطعوا. إن شاء الله آية الرزق، إن شاء الله ما شاء الله. هي الحارة هون، نحن حارة شو هي؟ هي حارة طريق حلب، قفا النصب التذكاري. هلا نحن بحارة طريق حلب، امتداد لمدخل الإطفائية سابقا. نعم. قبل آخرة بدخل على اليمين. نعم. بعد سنتر عدي باتجاه الشرق، أول نعم. دخلة فورا بعد نعم. سنتر عدي. نعم. هذا خروف. هذا خروف عواس حر. نعم. حر هذا. إيه؟ هذا خروف مو كبش او دغلي. خروف. هاي دمغته، هاي العواس. ايوه. عندنا عرض على لحم الجمل المشوي. إيه؟ ولحم الخروف المشوي ب 120,000. مشوي جاهز. مشوي جاهز. تمام. الني ب 110 والمشوي ب 120,000. خروف حر وقعود كمان، كله فحل، ما بنشتغل غير بالفحل. بالعادة الغنم أغلى ولا الجمل بالأساس؟ هلا من الله خلقه بأهل بالشام ببيعوا الجمل أغلى من الغنم. نعم. بالشام وعندنا هون، بس عندنا أهل حما بيحبوا الخروف أكثر. نعم. وهذا الخروف جبنا لهم إياه لأهل حما. ثاني عرض. وعندنا كمان مشاوي دجاج. هون كل ما فتح محل الحمد لله عم يستفيدوا أهل الحي، منه بيتعرفوا على المحل ومنه يستفيدوا بالسعر ولو لأسبوع. إن شاء الله دائما بضل في عروض ويستفيدوا فيها الناس اللي شوي وضعها لقدام. بإذن الله. وعندنا كمان عرض على مشاوي الدجاج. نعم. كباب، شيش طاووق، جوانح، شرحة فخذ، فخذ مسحب، كل كلية مشويات جاهزات معاهم كل حباشاتهم ب 100,000. كلية جاهزات 100,000. وفي عندنا توصيل للبيوت، دليفري موجود عندنا، توصيل لكافة مناطق حما. اعطيني العنوان بدقة. هو العنوان إذا كنا جايين من طريق حلب، قفا النصب التذكاري، الشارع العريض يلي بياخدك على المخيم، على سنتر عدي. على سنتر عدي، قبل ما توصل سنتر عدي في مفرق على ايدك اليمين بتفوت فيه. تمام. بتلاقي مكتوب ملحمة الآمين. وإذا جايين من طريق حلب القديم مقابل المخيم عند سنتر عدي، بتوصل عليه كمان على ايدك اليمين، بتفوت فيه بعدين على ايدك الشمال. اول دخله على ايدك اليمين بعد سنتر عدي باتجاه الشرق. تماما. هاي هيلون، هي قطرة قطعه بالجمال، قطرة قطعه. هي للشرحات، للصاجيه. يعني اللي بده لحم جمل يختار هي القطعة، اللي بيحب لحم الجمل مدلل حاله بده هي القطعة. والمتنه هاي مدلله اكثر، هاي فيها عرق دهن. ايوه. هاي بيعملوا فيها الشقاف. هاي للشقاف. الكوليسترول تبعيته 6% بس. خلص ما بدنا ناكل غير، ما في شحم، هذا شحمه مي. هذا السلم تبعيته هون بقدرة الله، هو هذا مبين عليكم دهن، هذا مو دهن، هذا وقت اللي بيعطش بيصير بيدوب، بيغذي حاله بالمي. هو ما له خزان بس سنمه مثل المي. وين كنت فاتح قبل؟ باللبنان. لبنان. هلا لبنان عم بيعلمونا. نحن مربين الجمل، عندنا جمل بساحة العاصي عند جنينة ام الحسن. ايوه. هذا الجمل لإلنا. وهذا السلم هي تفصيله تفصيل دوماني، اهل دوما هيك بيفصلوا. ايوه. ليش هيك الحركة هاي؟ هاي مشان اذا وقت اللي بنحطه بالبراد بيبس بيسهل علينا بالقص. ايوه. بيسهل علينا بالقص. ناخذ راس القطعة ونقص. ايوه. جمل صحي على الاخر، لحم الجمل صحي اكثر من الغنم، ما في كوليسترول. هذا السنة هذا جزء، السنة. هذا جزء من السنة. علقه.